Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. J'espère que vous allez bien, Inch'Allah. Umurkum kamel tamam. Et soyez le bienvenu sur ma chaîne YouTube Biologie des êtres Genius Hajibus. Bon, le cours d'aujourd'hui sera autour de la régulation hormonale de spermatogénèse. آلية التنظيم الهرموني لعملية تصنيع النطاف. Donc, la régulation hormonale de spermatogénèse se fait en 3 niveaux de régulation. النيفو الأول c'est l'hypothalamus. النيفو الثاني c'est l'hypophyse. النيفو الثالث اللي هما les gonades. هنا عندنا التستيكول. صح. Donc, au niveau de l'encéphale على مستوى الرأس نتاع l'être humain كاين deux glandes. هذم les glandes sécrètent pas mal des hormones وهذم les hormones عندهم rôle essentiel في كامل le corps. جسم الإنسان. صح. هذم les deux glandes sont l'hypothalamus et l'hypophyse. Pour cela نقولوا هنايا l'axe hypothalamus-hypophysaire. المحور hypothalamus-hypophysaire. صح. كيفاش تبدا هذه العملية؟ أولا l'hypothalamus هذه sécrète de façon rythmique واحد الهرمون واسمه le GnRH. gonadolibérine. دونك لما تفرزوا l'hypothalamus هذا الإفراز راح يحفز لي l'hypophyse باش تسكريتي لي autre type des hormones اللي هما ال LH et le FSH. donc ال LH و ال FSH هذم sous l'effet يفرزوا sous l'effet de GnRH تحت تأثير ال GnRH لأنه ال GnRH هو اللي يحفزهم. نقولوا stimule معناتها محفز. صح. l'hypothalamus تفرز GnRH. GnRH يحفز لي l'hypophyse تفرز لي هذم لي دو هرمون. مش غير هذم لي دو هرمون كاين بلوزيور دي هرمون لكن حنا نركزوا غير على لي هرمون سيكسويل ال LH ولا FSH اللي عندهم دور في السبرماتوجينيز. صح. دونك هنايا ليبوفيز دقيقه حبيت نشرح هذه النقطه لانه ليبوفيز هذه فيها دو غلاند انتيريور الاماميه اي لوتر بوستيريور. l'antérieur هذه عندها autre nom اللي هي la dino-hypophyse. صح. la dino-hypophyse هي الجلاند انتيريور هي المسؤولة على إفراز ال LH et le FSH. دونك هذم لي دو هرمون لما تفرزهم هذه الجلاند اللي كاينة هنا لما تفرزهم يروحوا ينتشروا في الدم في لا سيركولاسيون جينيرال لكن عندهم أعضاء سيبل يروحوا لها مباشرة لما ينتشروا في الدم من هذه المنطقة يروحوا للأعضاء سيبل لي زورغان سيبل. صح. vont agir sur هذم لي زورغان المتواجدة على مستوى وين هذم لي زورغان واش نقصدوا بلورغان باردون نقصدوا في التستيكول وعلى مستوى التستيكول عندهم خلايا معينه ياثروا عليها اسمها لا فاساج هذا يروح للتستيكول ال اش يروح للتستيكول بصح وين اكزاكت في التستيكول كاين دي زوندروا بريسيز يروحوا لهم هذم لي دو هرمون. صح. نبداو بلورمون دو لالاش l'hormone luteinisante. هذا الهرمون لالاش وين يروح اجي sur les cellules du Leydig يروح على مستوى خلايا لايديغ الموجودة في التيسيو انترستيسيال دو تستيكول هنايا اللي جاي entre les tubes séminifères هذه الخلايا لايديغ. صح. ال LH لما يثبت على مستوى هذه الخلايا يحفزها على إنتاج هرمون التستوستيرون. دونك هذه الخلايا راح تفرز لي هرمون تستوستيرون. هذا الهرمون سيكسويل الذي يلعب دور كبير في ظهور الصفات الجنسية الثانوية لدى الذكر من بينها الشعر كثافة الشعر وحجم العضلات أوسي يلعب دور في تغير الصوت et ainsi de suite. هنايا هذا فيما يخص ال LH. صح. نروح نشوفوا الهرمون دو لافاساج. لافاساج هذا ثاني يؤثر au niveau de testicule ولكن ليس على مستوى السيلول دو لايديغ يأثر au niveau des cellules de Sertoli. les cellules de Sertoli كما شفناها في les vidéos précédentes نلقاوها au niveau des tubes séminifères في la paroi de tube séminifère cellules de Sertoli.
de un chromosome. قلنا نلقاوها citant من la base vers la lumière. نلقاوها entre les cellules germinales. صح. لما يروح الافاساج les cellules du Sertoli دونك هنايا راح يأثر لي هذا الشيء راح يؤدي إلى أنه سيلول دو سيرتولي تقوم بإنتاج مجموعة من لي بروتيين. هذم لي بروتيين عندهم دور كبير في تنشيط آلية لاسبرماتوجينيز، تحول هذه الخلايا باش تمد لي باغ لا سويت سبرماتوزويد. صح. من بين البروتيينات اللي تفرزها سيلول دو سيرتولي هنا عندي تفرز لي الأ بي بي وتفرز لي الإنيبين. صح. الأ بي بي هذا هو عبارة عن ترانسبورتور دو تستوستيرون. دونك جي ان اغاش et puis l'adéno-hypophyse تفرز لي لافاساج يروح لسيلول دو سيرتولي تفرز لي الأ بي بي. الأ بي بي هو عبارة عن بروتيين. هذا البروتيين هو عبارة عن ناقل للتستوستيرون، هو عبارة عن سيارة، نفرض أنه هو السيارة نتاع التستوستيرون. صح. دركا حنايا الأش ها وجا السيلول دو لايديك وحثها على إنتاج تستوستيرون. هذا التستوستيرون لازمت له حامل كيفاش يتنقل، ماهوش عاد يبقى في البلاصة تاعو. الحامل هذا تصنعه له سيلول دو سيرتولي. كيف؟ عن طريق البروتين لا بي بي. هذا شغل بمثابة السيارة. داكوغ. هذا السيارة تروح للتستوستيرون هنايا وتحمله، وهذا التستوستيرون تديه لي زورغان اوتر اورغان سيبل. صح. وقلنا بالإضافة إلى ذلك أنه سيلول دو سيرتولي عندها دور في إفراز واحد البروتين اسمه لينيبين. هو عبارة عن بروتين مثبط. داكوغ. صح. هنايا دونك هاد لينيبين لما يفرز il exerce un rétrocontrôle négatif sous la sécrétion de l'aphasage. صح. جي ان اغاش راح الادينوبوفيز وقال لها افرزي لي لالاش وافرزي لي الافاساج، والافاساج بدا يتفرز واثناء ما راهو يتفرز معناتها راهي تصرى لا سبرماتوجيناز راهي تصرى البروسيدور. صح. لكن خلاص لما تكون سي بون لا كونتيتي اي سوفيزونت لحقت لا سوي خلاص سي بون ما نحتاجوش افاساج. كيفاش سيلول دو سيرتولي تقول ستوب سي بون اني ما نحتاجش لافاساج خلاص اللي عندي سوفي. كيفاش راح تقول هذا الكلام؟ عن طريق لا سيكريسيون دو بروتين لينيبين. هذا لينيبين هو اللي راح يدير غيترو كونترول نيجاتيف، هو راح يدير مراقبة رجعية باردون هو اللي غادي يدير مراقبة رجعية لا سيكريسيون دو لافاساج. هنا يقول هذا ستوب خلاص مانيش نحوس على لافاساج ساسفي. داكوغ. اما فيما يخص تستوستيرون عنده اوتر فونكسيون. بالاضافه الى انه قلنا عنده دور في ظهور لاباريسيون دي كاركتير سيكسويل سيكوندير، ظهور الصفات الجنسيه الثانويه لدى الذكر، من بينها الشعر الكثيف، حجم العضلات، تغير الصوت. هذم كامل لي كاركتير سيكسويل سيكوندير. صح. كاين اوتر رول يلعبوا. صح. وشنو هذا لو رول؟ سي اكزيرسي ان ريترو كونترول نيجاتيف سور لو كومبلكس هيبوثالامو هيبوفيزير. هذا التستوستيرون لما يوصل لا سوي سي بون خلاص وصل العتبه ويفرز سيلول دو لايديك تفرز تستوستيرون سي بون خلاص لا كونتيتي وصلت لا سوي العتبه خلاص ما تحوش اكثر. دونك هنا هذا التستوستيرون يلعب دور مثبط. وش يثبط لي هذم لي دو غلوند، يثبط لي ليبوثالاموس وليبوفيز، يقول لهم خلاص سي بون ما كلاش تبقاي ديري لي لالاش. وعلاش ما ديري ليش لالاش؟ لانه لالاش عادي يدير لي تستوستيرون وانا التستوستيرون اللي عندي كفيني. داكوغ. عن ذاك يروح التستوستيرون ويخبرهم يقول لهم ستوب خلاص حبسوا ما تزيدوش ديروا
افراز الهرمونات باش خلاص سي بون العدد تاعي ديجا لا كونتيتي تاعي سي بون اي مكفيتني. كيفاش راح ياثر لي على لاكس ليبوتالامو ايبوفيزير؟ راح هذا التستوستيرون يبلوكي لي لا سيكريسيون كامل، انيب لا ليبيراسيون دو جياناغاش كاريمون، عادي يحبسها كاريمون، وعاد ينيبي لي لا ليبيراسيون دي زورمون ايبوفيزير، ميم هذم ثاني راح ينيبيهم لي ال اش ولا فاساج. لا لاش اون توتاليتي، ال اش خلاص ما يزيدش يتفرز خلاص، بيسك لاش هو اللي يسبب خروج التستوستيرون سي بون خلاص سي بون او يكفي. وراح يسبب لي بافراز لا فاساج بكميه قليله، صح عادي ينقص هو لا فاساج او يبقى يفرز، ولكن نتيجه للريترو كنترول تاع التستوستيرون راح تنقص افراز لادينو ايبوفيز للافاساج. ماهوش عادي يحبسها كاريمون كيما الار اش، لكن عادي ينقص من التركيز تاعها. داكوغ بون هذه اي اوتر شيما يتوضح ببساطه. ليبوتالاموس هايليك لادينو ايبوفيز قلنا الجلوند اونتيريور، جياناغاش هنايا اللي تفرزو ليبوتالاموس، ستيمولي لالاش اي لو لافاساج. لالاش يروح للسيلول دو لايديك، ولا فاساج يروح للسيلول دو سيرتولي. السيلول دو سيرتولي عاد تفرز لي لا بي بي. لا بي بي هو عباره عن ناقل تستوستيرون، والتستوستيرون ثاني عنده دور كبير في عمليه لا سبرماتوجينيز. ولينيبين تفرزو لما سي بون خلاص لينيبين تفرزو لما تعود خلاص كفات الكميه تاع لا فاساج تكون كافيه، هنايا تعود تقول سي بون بلوك لادينو ايبوفيز باش ما تعودش تفرز الهرمون نتاع لا فاساج. هنايا التستوستيرون عنده دو ريترو كونترول نيجاتيف، فيدباك نيجاتيف، حيث انه يثبط لي لادينو ايبوفيز ويثبط لي افرازات لو جياناغاش. علاش يثبطهم؟ لما يوصل لا سوي، لما يوصل العتبه خلاص يعود يدير ريترو كونترول. جيسبر تكون هاد لا فيديو كلير. اي سي فوز افي دي كيستيون ليسي دي كومونتير، راح نخلي لكم في صندوق الوصف رابط صفحه الفيسبوك، رابط القناه بالفيسبوك ورابط القناه على الانستغرام. اي سوي لو بيانفينو، بالتوفيق ان شاء الله، ومرحبا بكم. السلام عليكم.